لو انت بتعمل كليننج او ديب كليننج او انك فلاش فهيكون جواك سؤالين. اول سؤال، الحبر ده بيروح فين؟ تاني سؤال، هل ينفع الحبر ده استرجعه مره اخرى واشتغل بيه؟ هقدر اجاوبكم على السؤال ده بس بعد الفاصل. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم يا اخواني؟ عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير وفي افضل حال. معاكم احمد السيد من قناه كانون بالعربي، وحلقتنا النهارده بعنوان الحبر بيروح فين. والحلقه دي مخصصه لجميع طابعات كانون السائله الملونه، وهي مكونه من عائلتين، عائله الماكسيفاي وعائله بيكسيما. اذا كانت طوابعتك بتشتغل بنظام خرطوش الحبر، 4 خراطيش حبر، 5 خراطيش حبر فاكتر، او بنظام الخزانات الخارجيه المعروفه بالحبر المستمر. مشتركين كتير قوي كان عندهم مشاكل في الطوابع، وفي ناس عملوا عمليه كليننج اللي هو تنظيف رؤوس الطوابع، وفي ناس تانية عملت ديب كليننج اللي هو التنظيف المكثف لرؤوس الطوابع، وفي ناس تانية عملوا الانك فلاش اللي بيوصل الحبر بداخل الخراطيم عشان تقدر تغذي رؤوس الطبع. وعمليه الانك فلاش دي مشهوره جدا في طابعات الجي سيريز اللي هي الطابعات اللي بتشتغل بنظام الخزانات الخارجيه المعروفه بالحبر المستمر. فهم لاحظوا ان معدل الحبر بيقل جدا بشكل ملحوظ بدون ما يستخدموا الحبر ده في الطباعه، فبداوا يسالوا نفسهم سؤالين مهمين جدا. واول سؤال هو الحبر اللي انا بعمله في ال3 عمليات دولت بيروح فين؟ كل اللي بيحصل انك لما تستخدم اي عمليه من ال3 عمليات دولت، او عامه بتستخدم ال3 عمليات مع بعض، فالحبر اللي بيستهلك في العمليات دي بيروح في حاجه اسمها وحده امتصاص الاحبار. وحده امتصاص الاحبار مهمتها انه ينزل فيها الحبر الناتج من 5 عمليات: الكليننج، الديب كليننج، الانك فلاش لما تيجي تشتغل الطبعه تغلق الطبعه. كل ده من خلال حاجه اسمها وحده الشفط. يعني من الاخر كده، وحده الشفط بتسحب الاحبار اللي موجوده جوه الطبعه وبتنزلها في وحده امتصاص الاحبار. وحده امتصاص الاحبار دي مكونه من طبقه قويه جدا بتقدر تمتص كميه كبيره جدا من الاحبار. وتاني مهمه لوحده امتصاص الاحبار دي ان هي بتمتص الاحبار دي عشان تمنع خروج الحبر بخارج الطوابع، او بصيغه تانيه بتمنع تسريب الحبر خارج الطوابع. وكده عرفنا الحبر بيروح فين. وتاني سؤال معانا، هل ينفع ان انا استرجع الحبر اللي موجود في وحده امتصاص الاحبار وارجع استخدمه من تاني ولا ما ينفعش؟ اقدر اقول لك ما ينفعش انك تستخدم الحبر اللي موجود في وحده امتصاص، لان وحده امتصاص الاحبار دي بينزل فيها جميع الاحبار اللي موجوده في الطبعه او الاحبار المستخدمه في الطبعه، وبالاخص اللون الاسود. وانصحك لما تعمل اي عمليه من ال3 عمليات، اذا كان كليننج او ديب كليننج او انك فلاش، ما تكترش منهم، وبالاخص الانك فلاش، لانك لو كترت من ال3 عمليات دول هينتج منها 3 اعطال. اول عطله معانا انها هتخلص الحبر بسرعه جدا. عمليه الكليننج بتسحب 2% من الحبر، وعمليه الديب كليننج بتسحب 5% من الحبر، وعمليه الانك فلاش بتسحب 20% من الحبر. يعني لو عملت عمليه الانك فلاش 5 مرات، فبالتالي الحبر اللي موجود في الطبعه كله هيروح لوحده الامتصاص، وبالتالي الحبر هيخلص. تاني عطله معانا هتؤدي ان وحده امتصاص الاحبار تتعبي حبر بسرعه جدا، ولو وحده امتصاص الاحبار اتعبت وما غيرتهاش هيبدا الحبر يسيل الى خارج الطبعه. ثالث عطل معانا وهو عطل كانون الشهير، وحده امتصاص قد امتلأت. ولو انت عندك شاشه في الطبعه هيظهر لك B07، لكن لو ما عندكش شاشه في الطبعه هيظهر لك على شاشه الكمبيوتر سبورت كود 5B00. وبكده عرفنا الحبر بيروح فين، وكمان عرفنا هل ينفع نستخدم الحبر اللي راح في وحده امتصاص الاحبار. اتمنى تكونوا استفدتوا من حلقه النهارده، اتمنى الموضوع يكون عجبكم. مستني اي استفسار لكم بخصوص طباعة كانون. كان معاكم احمد السيد من قناه كانون بالعربي، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.